الحمد لله. تقدر تقولوا انه تغيرت حياتك من قبل وبعد هذه العمليه ويعني هذه المأساة اللي الحمد لله خرجتي منها، يعني تبدلت كان نعيمه تاع قبل ونعيمه بعد؟ ايه تغيرت بزاف. واش اللي تغير فيها؟ تغيرت من ديك الطفله شويه خفيفه هكذا وان بو ان بوت سا بيرسون، يعني المازوزيه تاع الدار توجور سكال من اون فام كوراجوز، اون فام كي سوبورت تو، اون فام كي فوالا. يعني هذه الحاجه اللي تغيرت ماج بو موا سي ان بوزيتيف، سي ان كوتي بوزيتيف. واش هما الكلمات اللي تمديهم للنساء اللي راهم مديوسين بهذا المرض وتلقايهم يعني تري سوفون انت الحمد لله يعني جيتي منها، وكاين بزاف اللي ما يعرفوش في الوقت المناسب ومالوغوزمون يعرفوا باللي بقى لهم صح 3 اشهر ولا شهرين؟ انا نقول لهم حاجه واحده، نقول لهم ما كاينش اللي يضمن حياته. نقول لهم كي ترقدوا كي تصلوا ترقدوا قولوا الحمد لله جوزت نهار مليح، والصباح قولوا الحمد لله صبحت حيه. باسكو لو كان سي اون ريغريت لو باسي et on appréhende le futur, on gâche le présent. فهمتي؟ الواحد اللي ولا يحب يعيش البريزون تاعو لازم يعني ينسى وما يقعدش غير يخمم واش راح يصرى ليه، باسكو ما با فيف سون بريزون. دونك الاجل يعني كل ما نعرفوش شكون يسبق في هذه الدنيا. اما الحمد لله يعني جو مي دي كو يفو سيبورتي الحاجات اللي تجي من عند ربي مرحبا. اول البوم اللي تسجل كان جوست ابخي هذه المرحله. سي بون ها يعيشك. ميرسي. حبيت نهضر على اول البوم اللي جا ديريكتومون يعني بعد ما تهنيتي يعني من هذه الحاله اللي كنتي فيها. كنتي اسمك يعني معروف ومتداول في الساحه الفنيه، بصح ما كناش نلقاو البوم متواجد في السوق. يعني اول البوم عملته سيتي واحد 6 سنين بعد المرض ديالي، يعني جي في الالبوم من 97 عملت سجلت ويعني سيتي باسكو الجمهور ديالي كان يدوموندي بوكو اللي كانوا يشوفوني في العراس ويجوا لي يقول لي ما تسجليش ماذا بينا نسمعوك في كواكو لا فوا بون سي با لا ميم فوا كافون مع لي انترفونسيون جي يو لانتوباسيون اي تو لا فوا سي مي بون لا بصح مازالت تري تري بيان. سي با كوم مي يعني لي البوم اللي سجلتهم سيتي من 97 لهنا. 97 ناكلوا سردينه مادامها سخونه وبعد نكملوا. اول البوم الضجه تاعو يعني ما نقولوش باللي يعني قاست الناس كامل وسمعناه بزاف، كونتريرمون لو دوزيام البوم اللي هو عمل ان فغي بوم. واش هو الحاجه يعني اللي تخلي البوم يمشي والبوم ما يمشيش؟ انا جو بونس كو بون هو اول البوم درتو كان تاع اغنيه سيدي عبد الرحمن اهلا وسهلا في النوع العاصمي، اغنيه حمام الوان، يعني سي دي شانسون اللي بعد لو دوزيام البوم مشاو. مي سر النجاح لو دوزيام البوم وصورناه، عملنا لو كليب كان يجوز في التلفزيون، عملنا تصوير في لوتيل هيلتون يعني وهذاك الشيء اللي كان لو فيزيوال اللي امبورطون. يعني كاين بزاف اغاني اللي ما مشاوليش بزاف باسكو الناس ما سمعوش بهم، يا با يو دو دونك كي مشى لو دوزيام البوم مشى لو بروميي ضرب بزوج كما يقولوا. كما قلتي لنا في بدايه البرنامج كي حكينا شويه على الوالدين، قلتي بلي يعني هما يافي فغي فيزيون ما بيناتهم، حكايتهم دامت 50 سنه. يعني الموت اللي فرقتهم كما نقولوا، سينو يافي ان ريسبي، كان سيتي مارياج دي ريزون مي كان مبني على الاحترام وعلى يعني على الثقه، يافي اون كونفيونس بيناتهم، يافي اون اونتونت، يافي سورتو لو ريسبي.
يعني من سوء الحظ ما انت ما قدرتيش تعيشي بالك نفس الحاله، حاله اللي تربيتي عليه يعني في هذاك الجو العائلي. تظني انه العلاقه يعني سي فريمون اون فري هيستوار دو شانس الزواج؟ انا جو مو دي توجور الحظ ملك. كي تقول عندي الزهر يجي، كي تقولي ما عنديش زهر يروح. من بلوتو بالمكتوب كما نقولوا احنا، يعني اللي مقدره اللي نجوزوها. اي بي بوتيتر محتمل لو كان ماشي هاد لا مالادي هادي اللي كي شامبولي ان بو ما في دو كوبل افيك مون بروميي ماري اللي هو اب الاولاد. حتى هو سيتي صعب ليه باسكو تحمل المسؤوليه وقف معايا وما كتبش ربي. سيتي تري دور بور لوي الحمد لله. بي ابخي سيتي دي زيشاك بيان سور. كان تاني علاقه كانت مع فنان اللي الناس بزاف يعرفوه. ما تظنيش انه بالك يعني لو في اللي هو تاني كان يعني في العالم الفني وفي الموسيقى تاني؟ هو يعني نقدر نقول باللي الفنان يقدر يكون سيتون كما نقولوا حنا سيتون بيتيت سي انتردي نقول هذه سيتون بخوا بور لي زوتر كما نقولوا. كاين اللي ما قدرش يكون عايش دون اون فيل ما يقدرش ينجح، لازم يتكى على حيط اللي ينجحوا. جو نسي با مي انا نحترم مالغري كاين لي موفي مومون، نحترم لي بون مومون كو جي باسي وكتب ربي. ما تكونش في يعني حساسيه فنيه ما بين زوج وحدين مغنيين فنيين، يعني واحد يحاول يكون احسن من الاخر ولا لا؟ فما نقدرش جو با فو دير يعني باسكو هي اصلا كاين الناس اللي يعرفوا يغنوا، كاين الناس اللي عندهم اصوات شابين ما يعرفوش يغنوا. كاين الناس اللي savent très bien chanter n'ont pas de très belle voix. كيما كاين الناس اللي sont peut-être pas très beaux mais ديك طيبة القلب qui se reflète. Elle se reflète sur le visage, elle se reflète parce que كاين الناس اللي مرغم الصوت الشباب ديالهم ما ينجحوش وما ينجحوش. صح. يعني c'est الإحساس qui se reflète sur le visage, sur في la voix في واش تقبلوا ثاني الجمهور. ولا حبك حنا نعاونوا ولا حبك الجمهور اللهم بارك، ولا ما حبكش سي با نوتر فوت. حبيت نهضر على ظاهره قريناها بزاف في الصحف واللي كانت هي نتيجه بالك هذاك القران اللي كان ما بينك وما بين الفنان الياس القسنطيني، انه عملتوا يعني حاجه كي اكستراوردينير. وحنا جو سوي سور بلي كان بزاف من الناس يحيوكم على الحاجه اللي عملتوها، بصح مالوغوزمون كي كان الانفصال يعني حياتكم الشخصيه تمرمدت ولاو الناس يحكوا عليها في الصحف، وحياه الولد اللي تبنيتوه ولات يعني الناس كامل تحكي عليها وتهضر عليها. ايه هذه غلطه اللي انا الحمد لله جي بيولوجيكمون جي دو زونفون، عندي امل ومحمد، والطفل هذا ابن من ابناء الجزائر. صح. ما كانش المفروض باسكو الطفل هذايا ما تقوليش تبنيتوه. C'est un enfant que j'ai fait la demande. أنا ديجا قبل ما نتزوج معها جو فولي اون في جي دوموندي، بعثت لوسي لمدام كراجا وقلت لها جو فو ان انفون، جو فو ان تروازيام انفون، جو فو يعني سي à l'époque jusqu'à présent يعني لو كان ان شاء الله ربي يعطيني الصحة ماشي غير باديس نزيد d'ailleurs je lui ai donné le prénom de mon père. مسكية باش pour ne pas le perturber ما حبيتش نقول له، قلت كي يكبر شوية نحكي له نصارحه. حتى الطفل جاني سي انفون تري انتيليجون، جاني قال لي ماما الدراري عايروني في المسجد شوفي الجورنال. هو اللي جاب لي البروميي كيما غني الجورنال على اون الوغ كو من قبل بتات 5 سنين ميم با عيد ما يسقسيش عليه ولا ما هذه يعني جو لو دي جو بارل بكل دونك اون اوري بو ريغلي لو بروبليم ما بيناتكم بلا ما يسمعوا بلا ما ينقاس هو، باسكو ماشي انا اللي رحت لاميري وكتبته، هو اللي راح كتبه ماشي انا. انا مازال عندي لو دوسي اون اني افون لا دوموند دادوبسيون مي لو بتي جو فولي با البيرتوربي مي مالغري سا ما تشرشمش. انا ما شرشمش الولد باسكو مازالوا معايا اي سي مون انفون اي سا ريسترا مون انفون. وهو قبل ما يكون ابني سي ابن الجزائر، ابن هذا الوطن هذه الارض اللي كيفاش عملتي باش واش قدرتي تقولي له باش يعني سايتي صعب مسكين دار ديبرسيون ولا ينحي شفرتي ينحي عاد ما يقراش عاد عبالك سي اون ارم دوبل ترونشون سلاح ذو حدين. لونفون ولا سمع باللي الام راهي شيما يا يحبها بزاف يا يكرهها يفين غفو. الحمد لله انا لو بروميير كا سايتي لو كا. Je suis des séances عند un psychologue الحمد لله que je salue madame Malika Zinat. Donc le petit ça va beaucoup mieux الحمد لله. وفهمته قلت له ما كذبتش بك وليدي. كان المفروض نقول لك تي ترو جون، قلت 18 صالحوا مي سيتي با اون فاسون باش تبهدل باش يعرفها. وراه يلحق دوك القضيه ما بيناتكم؟ القضيه ما يتنحاش طفل ان شاء الله من الاسم
والطفل هدايا الحمد لله مدارت له رزقه مع ولادي، مدارت له حقه من كل شيء. دونك حتى هذا الانسان هذا اللي مدلو الاسم ديالو راح كتبوه كي كان معنا لافي با لي مويان، il pense que maintenant qu'il a les moyens خاف كيش ما يصلوا يجي يدير له رزق ولادو. انا جو بو فيغ اون فوي كو ما يسحقش رزق ولادو باسكو الحمد لله درت له رزقه، وهاد الدنيا ما نعرفوش شكون يسبق في الدنيا هذه. دونك طفل بديس جو لادور et je le salue, نموت عليه نحبه peut-être autant peut-être plus que mes enfants parce qu'il est très proche de moi. ربي يعيشه لك. C'est mon enfant et ça reste mon enfant. ربي يعيشه. Et le nom ولا يسلمك ولا قدر هو ينحي ما يقدرش ينحي الاسم parce que tout le monde l'appelle Bekir sur son Facebook Bekir Badis. Il s'appelle Bekir, tu peux pas l'enlever du nom. غلط انت رحت درتو انا الاسم انا ما على باليش il a été il a mis à son nom. Moi je ne sais pas comment ça se passe mais les papiers de l'adoption je les ai. راهم عندك. En bonne et due forme يعني j'ai pas été وهذه التبني سي فغي اون ديك حرام التبني ولا حب يصفي روحه مع ربي ما تكتبهاش في لي جورنو خويا. Tu prends un notaire, tu peux en arranger des entre nous ما تفضحش الولد. والتبني je pense que je lui aurais dit mais pas tout de suite. Pas tout de suite. خليه يكبر هذه هي تقبل حاجه. مي الطفل ديجا من قبل ما تنحط في لي جورنو كان يوقف هكذا في التلفزيون يقول لك كي تشوفي يا ماما ميم با باسي ان بونجور تاع العيد ولا تاع ملايكه واش ذنبو. الطفل جبنا جا بيبي صورته تقطعت بين يدينا. سي نوتر موا جي بورتي سون ام جي في اون غروسيس بسيشيك من هاد لونفون انا باسكو جي اتوندو بوندون 2 ans وانا نستنى سي با ايفيدون اكثر من كون يعني جبتيه وتشوفي الشبه سي انكرويابل. Il y a une ressemblance et ان شاء الله كي نروحوا للدار نتلاقاو. Oui, tu fais Badis, c'est un enfant adorable et c'est mon enfant et ça restera mon enfant comme mes 2 autres enfants Amel et Mohamed.